يلا بقى نروح نفتح على اي باكج. هنروح على اي لبسه ذهبيه. الله ايه الدخله الجميله دي. فحظ كل واحد هيعمل لكم اشتراك. وادي سلام له طلع لنا اللبسه. ايه ده الحظ باد بس اعمل لكم اشتراك. يلا تاني فتحه ب60 شده بس هفتحها عشان اخواتي. هنعمل اي جليتش تعبان كده كده وكده وكده وكده. يلا افتح ب60. يا رب يطلع اللبسه. ايه الحظ اللي بالذهب بس عشان اخواتي. على اللبسه الذهبيه الثانيه. هو ده الشغل ولا بلاش اخواتي. يلا اول فتحه ب10 ودي. يلا بقى جبنا بطاطس خصم عشان نفتحها ب0 شده. يا عمري ما تعمليش حاجه. ادي اخر الفتح يا رب يطلع اي حاجه. يا اختي الحظ مات. يلا بينا بقى عشان نروح نفتح على حدث العمالقه.